السلام عليكم شباب، رجعت لكم حلقة جديدة في فيديو جديد من سلسلة حرب الأسلحة. اليوم محمد من العصابة في لعبة JF2، طبعا اللي هي هذا، لا هذا ال map، حلو، لا يكون عصابة. هذا اليوم محمد من العصابة، مو من شو اسمه. نختار هذا، شخصيات هذا، يلا دوس. لا، هذا ما أنا، هذا ايه، اسم محمد من العصابة. طبعا نشتري قنبلة في البداية، متعودين هذا. قبل لا نبدأ بالمقطع، ضغط زر الاشتراك، تفعيل، لا شنو، زر ايش شنو، ضغطوا زر ال like والاشتراك حتى يوصلكم كل جديد. يا شباب، بسم الله، نبدي. نفعل ما عندنا. بسم الله، قاعد نلبسها. ابدأ. حلو شباب، ماشي، ابدأ. رقم واحد. طبعا صدقوني اليوم ليش؟ اليوم حلقة شوية جميلة. بسم الله، ان شاء الله، ان شاء الله. تعال تعال. ابلع بالرمانة يا شباب. هسه الجولة الأولى، طبعا هنا 4 جولات، الجولة الثانية نبدي. أعطانا شو اسمه، نشتري AK. وين ال AK؟ هذا 2000، وعندك شو اسمه، بيش هذا 2000، غيرناها تبقى 1000، هاي هيك عادية ال1000. يلا بسم الله نبدي مع اليوم شباب، اليوم مع العصابة. ناكل هذا من ناكل معركة. يوم اشتري sniper. يلا على الجولة الثالثة يا شباب. بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله. كلها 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 كلها، ارميها شباب، اذا موجود انت بي ارميه شباب. ارجع، كلها كتلناهم شباب. اصبر، خلينا نشتري لنا sniper. خلينا نشتري لنا، عندنا 500، yes 500، نشتري. بس نشتري. اذا هنا موجودين خلينا نلعب. لازم اكو قناص شباب، لازم ناخذ لنا مكان ونكمبر بالمكان. لا، اكو اكو. نبدأ الآن. yes، هسه نغير جزء ال PKC غالي. شو نشوف ايش سعر ال PKC؟ وين؟ لا، منا هذا ال PKC، لا ما اريد اطلع. هذا ال PKC 500 شباب، غالي كلش. اقف اقف شباب، خلينا نشتري. لا، شو نشتري؟ دخانية، لا نارية. عفو، يلا عفو، ما يصير، ما عندي 2000، ما عندي 300. هذا من جماعتنا. نعم شباب، الجولة الثالثة، بسم الله بدينا بيها. الجولة الرابعة من هنا. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. لا، هذا من جماعتنا. منا هذا، أنا اعتقد هنا. وياي وياي، وين؟ اوه لا، ذولا من عندهم. لا، نسيت، خسرنا. راح تنعاد يعني الجولة، يعني الجولة راح تنعاد، بس اذا يفوزون ذولاك لا، ما تنعاد. شباب، نعبر للرابعة. yes، لا حرامات، 500. نشتري BKC، نشتري BKC، خلينا نشتري BKC. الله، بال BKC او في، مو في شو اسمه، بال BKC نفلشهم وربي. يلا تعال، تعالوا، يلا نقتلهم. بسم الله، ذاك واحد، ذاك واحد، ذاك واحد، ذاك واحد، ذاك واحد، ذاك واحد. كلهم كلهم كلهم. سووا هجوم العمالقة، سووا هجوم، لا ما هجوم العمالقة. نعم شباب، هذا تتابعون انمي. طبعا انا ما عندي قناة انمي ورابطها بالوصف. هذا بلعب ال BKC. لا، هذا ويانا. وينهم؟ ماكو ماكو بابا، ماكو. 56 طلقة. بعد واحد، وين انفلت؟ حلو شباب، الجولة الرابعة لازم نفوز بيها حتى ننهي المقطع. طبعا راح ننشر أكيد بال5. حلو حلو حلو، امشي. فيديو وصل 7 دقايق. ايه، حلو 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 حلو. يلا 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 يلا. ماكو، وين هذا مختفي؟ اعتقد فوق، اعتقد بالبيوت، اعتقد بذاك البيت. بس احنا شنو؟ اعتقد خل نروح ننهي بذاك البيت. اعتقد فوز خاطر، فزنا لين وصلنا نهاية المقطع. لا، بعدنا. لين وصلنا نهاية المقطع. اتمنى عجبكم، حطونا like واشتركوا بالقناة وفعلوا الجرس. bye bye.